خلي بالك. الطريق مقفول؟ اه، هو الشارع اللي وراه فعلا، هو الشارع اللي وراه. بقول لك ايه، انا عايز اطلع من هنا، اروح فين بقى، امشي ازاي؟ ها؟ يلا بينا. بقول لك يا اخي عايز اطلع من هنا بالله عليك. انا وعبد ولا ايه؟ ايه؟ تطلع على فين؟ وربنا ما اعرف. رايح فين حته؟ رايح هنا بالظبط كده، هقول لك شارع 85. على بعدين؟ والله ما اعرف. شارع ابو صوان ده باين ولا ابو صوان؟ شارع 85 او شارع 19 او شارع، اقول لك انا اقرب حاجه لينا هنا دلوقتي شارع النادي. لما تخش على الشارع ده كده اخرج خالص. يمين يمين وشمال. يمين في اول شمال؟ لا اول شمال. تمام، تسلم عليك ما شاء الله.